أثارت مشاركة الفنان الكوميدي الجزائري محمد خساني في فيديو كليب مغربي الكثير من الجدل بعدما ظهر راقصا طيلة مدة مقطع الأغنية الأخيرة للرابر المغربي دراغانوف، ما أثار موجة انتقادات واسعة عبر منصات التواصل الاجتماعي في الجزائر. واعتبر العديد من المعلقين الجزائريين أن ظهور خساني وهو يرقص أمام مغني مغربي جالس على كرسي يسيء لصورة الفنان وللجزائر عموما، وقال بعضهم أن هذا المشهد مهين ومذل له وللجزائر. كما طالب عدد من المنتقدين بسحب بطاقة الفنان من خساني، متهمين إياه بتشويه صورة الجزائر، خاصة أن هذه ليست المرة الأولى التي يواجه فيها انتقادات حادة بسبب أدواره. رسالتي لوزارة الثقافة، هذه حاجة رمز من رموز الدولة. هذا الرمز كاين ناس تستاهل باش تخلوا لهم بطاقة فنان، وكاين ناس لازم تنحوا لهم بطاقة فنان. وانا ماني قصد حتى واحد، parce que انا عارف كاين ناس صحاب التوسويس ويقول لك على اختاريت هذا ال moment درت هذا، parce que انا من بكري نهضر، والمشكل الهضرة اللي هضرتها هي اللي خلتني انا ما نخدمش، parce que انا فمي بالك مشرك، ولكن ولد فاميليا ومأصل. هذه بطاقة الفنان ولا هذه تاع الفنان، كاين ناس انا ما نزيدش نبينها، خلاص هاي قاعدة في الخجر. وزارة الثقافة لازم الضرب من اليد بحديد، اللي ما يصلحش نحيها له، ما نصلحش نحيها له. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والله يا اخو كرهه يا اخو، انا كنت جيت في بلاصتك خساني والله العظيم يا اخو، والله ما تزعلش مني، انا كنت جيت في بلاصتك يا اخو والله ما نروح نشطح يا اخو، والله ما نروح يا انا كون عرضوني في بلاصتك يعطوني الشملاير يقول لي روح تشطح في كليب تما ما نجيش يا كار رجله يا اخو، كار principe يا اخو، لصحابي ولاد حومتي ولاد بلادي ما نروحش نشطح يا اخو، نجي نصفق لك، نجي نغني معاك، نجي نشطح لك انت تغني وانا نشطح، ما مقوده شوية خاصاني جاب لي ربي يا والله على حسب واش تربيت انا واش نعرف والمجتمع ديالنا مقوده شوية يا والله. وزيد راجع نفسك وما تقراش منا شغل كش ما قلنا لك انتقاد ان شاء الله يا اخو، ديرها في راسك، ما تزيدش تروح تشطح يا اخو، surtout عند الجيران يا والله يا اخو، ما تزيدش تروح تشطح، روح شطح في تونس، روح شطح والله العظيم، والله يا اخو، والله يا ربي. بيت بهديله مع الجيران، واش يا خساني كون هضرت انا درنا 6 في 7 ورحنا لك تقرقيبه وقعدت في داركم اصاحبي. واش داك انت من تونس للمغرب ورايح توري لي في كليب مدايرينك شطاحه طايح لي حديدوان. شوف خاوتي، هذا c'est un message خاوتي. شوف دراغانوف كيف راهو قاعد، وشوف الشيخ الريميتي كيف راه يتحرك، مدايرين له بلاكا تاع stop وطالقينو في la piste كي العتروس، حاصلين بيك على بالك، ما تخمم ما تقول ولاد بلادي نطيح لهم درتنا تبهديله في réseaux sociaux صاحبي، وتزيد تخرج تصرح تقول لهم وانا والجزائر. حنا نهضروا على الشطيح ولاش نهضروا على الجزائر؟ الجزائر كبيرة عليا وعليك، نهضروا عليك انت يا ال principe اللي لعبت له بقدرو، ال principe راهو يتكركر يا صاحبي. واش من principe عندك انت؟ على جات قرقيبه، على جا 50 ولا 70 مليون، كون هضرت انا لعناها لك وقعدت في دارك اصاحبي. والله ما هكا، انا ما تشرفنيش ك Algérien، انا ما تشرفنيش وما تشرفش les Algériens انت. اي والله يا خاوتي غير قسما بالله لا تشوف العجب يا خاوتي، وراهم يقولوا باللي نحاولوا بطاقة فنان، الله اعلم. انا هذا message ليك انت خساني، احشم على روحك، راك كبير، راك بالولاد صاحبي، هذا ماشي فن، هذا عفن. هذا الفيديو spécialement للممثل الجزائري محمد خساني، وان شاء الله يوصلك هذا الفيديو. يعني يا اخي الكريم انت تشطح ربي يسهل عليك، اما يجيبك واحد مغربي بشوي صوارد يشطحك في فيديو كليب، يعني انت ما خممتش على ولاد بلادك انهم يضحكوا عليا من المغاربة، وانت على بالك باللي كاينه حكه بيننا وبين المراركه. والله عيب وعار اخويا، يعني هو قاعد فوق كراسة في بلاصة عالية وانت قاعد تشطح وتتواركي وتحرك وراك à l'aise وتضحك و normal. خويا العزيز هذه العفسة اللي درتيها ما عندها حتى دخل بالفن، انا بالنسبة لي قلة احترام، وهذا الفيديو راح يبقاو يضحكوا علينا المراركه 10 سنين ولا 20 سنة لقدام. درك تلعب بالو يحطوا الفيديو تاعك، سياسة يحطوا الفيديو تاعك. والله يعني ما خممتيش على ولاد بلادك، ربي يهديك واش من قلب عندك والله. بعد هذه الضجة رد خساني على هؤلاء في فيديو نشره على صفحته الرسمية وقال: اليوم كان جمهور كبير، أكثر عدد من اللي بدا المهرجان. شكرا للجمهور. حاجة واحدة أخرى يعني ضجة ما تستاهلش ضجة، يعني لأنه أنا فنان قمت بعمل فني، أنا ما عندي فني ما فيه حتى تأويلات. أنا نحب الجزائر ومع الجزائر وتحية الجزائر، وأنا عايش في الجزائر ومع بلدي وسلطات بلدي ودولة بلدي، ظالمة ولا مظلومة. اللي يحب الجزائر نحبه، اللي ما يحبش الجزائر ما نحبهش. السلام عليكم. تميش أنا خساني ما نمثلش الجزائر هو ولا غيره. يا شطح وتردح شطحوا فيك السياسة هذه اللي راكم تستعملوا فيها. هل ترى انتم عباد المال ولا تحوسوا ديروا l'explore تشطح وتردح؟ وين صاحبي؟ بهدلتنا سي محمد، بهدلتنا خساني. طيحت شرف الجزائريين. شطحوا فيك اي شطحة ما يشتتوا تاع الجزائر وقولوا علاوي ولا ما جاي تشطح لي كيما بابا. علمتها. وانا ماني قصد حتى واحد، parce que انا عارف كاين ناس صحاب التوسويس ويقول لك على اختاريت هذا ال moment ودرت هذا، parce que انا من بكري نهضر، والمشكل الهضرة اللي هضرتها هي اللي خلتني انا ما نخدمش، parce que انا فمي بالك مشرك، ولكن ولد فاميليا ومقصر. هذه بطاقة الفنان ولا هذه تاع الفنان، كاين ناس انا ما نزيدش نبينها خلاص، هاي قاعدة في الخجر. وزارة الثقافة لازم الضرب من اليد بحديد، اللي ما يصلحش نحيها له، ما نصلحش نحيها لي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والله يا اخو كرهه يا اخو، انا كنت جيت في بلاصتك خساني والله العظيم يا اخو، والله ما تزعفش مني، انا كنت جيت في بلاصتك يا اخو والله ما نروح نشطح يا اخو، والله ما نروح يا، انا كون عرضوني في بلاصتك يعطوني الشملاير يقول لي روح تشطح في كليب تما ما نجيش يا، car رجله يا اخو، car principe يا اخو، لصحابي ولا بحومتي ولاد بلادي ما نروحش نشطح يا اخو، نجي نصفق لك، نجي نغني معاك، نجي نشطح لك انت تغني وانا نشطح، ما مقوده شوية خساني جاب لي ربي يا، والله على حسب واش تربيت انا واش نعرف والمجتمع ديالنا مقوده شوية يا، والله. وزيد راجع نفسك وما تقراش منا شغل كش ما قلنا لك انتقاد ان شاء الله يا اخو، ديرها في راسك، ما تزيدش تروح تشطح يا اخو، surtout عند الجيران يا، والله يا اخو ما تزيدش تروح تشطح، روح شطح في تونس، روح شطح والله العظيم، والله يا اخو، والله يا رب. بيت بهديله مع الجيران. واش يا خساني كون هضرت انا درنا 6 في 7 وحنا لك تقرقيبه وقعدت في داركم اصاحبي. واش داك انت من تونس للمغرب ورايح توري لي في كليب مدايرين شطاحه طايح لي حديدوان. شوف خاوتي، هذا c'est un message خاوتي. شوف دراغانوف كيف راهو قاعد، وشوف الشيخ الريميتي كيف راه يتحرك، مدايرين له بلاكا تاع stop وطالقينو في la piste كي العتروس، حاصلين بيك على بالك. ما تخمم ما تقول ولاد بلادي نطيح لهم درتنا تبهديله في réseaux sociaux صاحبي، وتزيد تخرج تصرح تقول لهم وانا والجزائر. حنا نهضروا على الشطيح ولاش نهضروا على الجزائر؟ الجزائر كبيرة عليا وعليك، نهضروا عليك انت يا ال principe اللي لعبت له بقدرو. ال principe راهو يتكركر يا صاحبي. واش من principe عندك انت؟ على جات قرقيبه، على جا 50 ولا 70 مليون. كون هضرت انا لعناها لك وقعدت في دارك اصاحبي، والله ما هكا. انا ما تشرفنيش ك Algérien، انا ما تشرفنيش وما تشرفش les Algériens انت. اي والله يا خاوتي غير قسما بالله لا تشوف العجب يا خاوتي. وراهم يقولوا باللي نحاولوا بطاقة فنان، الله اعلم. انا هذا message ليك انت خساني، احشم على روحك، راك كبير، راك بالولاد صاحبي. هذا ماشي فن، هذا عفن. هذا الفيديو spécialement للممثل الجزائري محمد خساني، وان شاء الله يوصلك هذا الفيديو. يعني يا اخي الكريم انت تشطح ربي يسهل عليك، اما يجيبك واحد مغربي بشوي صوارد يشطحك في فيديو كليب، يعني انت ما خممتش على ولاد بلادك انهم يضحكوا عليا من المغاربة، وانت على بالك باللي كاينه حكه بيننا وبين المراركه. والله عيب وعار اخويا. يعني هو قاعد فوق كراسة في بلاصة عالية وانت قاعد تشطح وتتواركي وتحرك وراك à l'aise وتضحك و normal. خويا العزيز هذه العفسة اللي درتيها ما عندها حتى دخل بالفن. انا بالنسبة لي قلة احترام، وهذا الفيديو راح يبقاو يضحكوا علينا المراركه 10 سنين ولا 20 سنة لقدام. درك تلعب بالو يحطوا الفيديو تاعك. سياسة يحطوا الفيديو تاعك. والله يعني ما خممتيش على ولاد بلادك، ربي يهديك. واش من قلب عندك؟